تمشي ليوسف البلايلي، يحط الكرة ممتازة، بن حميدة والهدف الأول، الهدف الأول للترجي الرياضي التونسي. 5 دقائق لعب كانت كافية للترجي ليمضى الهدف الأول. كما قلنا باش تكون الحقيقة سهرية صعيبة شوية على حسام العربي حارس اتحاد تطاوين وعلى اتحاد تطاوين. هدف أول إذن منذ الدقيقة 5 بعد لوحة فنية ممتازة، أكثر من 6 تمريرات بين لاعبي الترجي الرياضي التونسي، بين بن حميدة البلايلي، يوسف العبدلي، وبالساق اليسار محمد أمين بن حميدة اللي ما كانش مؤكد. الكرة من جديد يقطع الهجمة على الاتحاد ونرجع من جديد ترجي. هذه كرة يوسف البلايلي، يراوغ يوسف البلايلي الثاني، جول الترجي، الهدف الثاني بصنعة جزائرية بليلية ممتازة جدا. اللقطة الفنية نتاع المراوغة نتاع يوسف البلايلي، وأول أهداف يوسف البلايلي مع الترجي الرياضي التونسي. هدف فيه برشا صنعة، هدف فيه برشا فنيات، هدف فيه برشا يعني فنيات من يوسف البلايلي. شوف بأي moral باش يكمل المباراة فريق اتحاد تطاوين، وخاصة بأي ساقين وبأي أذهان. هذه كرة أخرى خطيرة، فرصة هدف ثالث، والثالث المرة هذه من يان ساس اللاعب البرازيلي. حكينا على يان ساس وهدف ثالث يسجلوا. إذن شوارع مفتوحة في دفاع اتحاد تطاوين، والحارس حسام العربي غير راضي على أداء دفاعه، ويان ساس في الموعد يسجل الهدف الأول لهذا الموسم منذ انطلاق.